في حديث، وهذا شأن داخلي ما نستبقش الأحداث، لكن احنا كهو طلب من الجزائر والجزائر مدت الموافقة، لو تسحب التنظيم من الكاميرون راح تكون في الجزائر إن شاء الله. شكرا. شكرا.